عندنا برشا حاجات محليهم في تونس ولازمنا retour aux sources ولازمنا نرجعوا للحاجات الباهيين في الثقافة والحضارة متاعنا، أما زادة في الآخر نعيشوا dans un monde global. نستدعاو عبد من une tribu indigène في الأمازوني، نستدعاو عبد من une tribu indigène في الهند. وجعلناكم شعوبًا وقبائل لتعارفوا. نحكيو على Ecovillage مش فارم نتاع permaculture. mais la base l'importante نتاعو هي regeneration, la régénération, la réciprocité في les échanges, la réciprocité équitable في les plans الكل. فما un mouvement كامل معناها في العالم surtout les jeunes ما عادش يحبوا يتربطوا ببلاصة واحدة. الموفمون نتاع les backpackers، الموفمون نتاع les digital nomades اللي تخدم من ديارها. هنا tout un mouvement نتاع we're global citizens of the world. Non, mais tu sens l'énergie, يعني il y a une bonne énergie, بلاصة محلاها، البروجي محلاه. mais نحكيو شوية على كيفاش الفكرة بدات وكيفاش. كيفاش الفكرة بدات؟ من الأول الفكرة بدات بفيسيون أصغر برشا وتو حاجة تخي بيرسونيل معناها الحقيقة. أم، والحاجة تخي بيرسونيل هذيك ما جاتش نيسيسيرمون من عند إنسان، جات من عند الحياة، من عند ربي. وإني عايشة في البرتغال، كنت نقرا في البرتغال ومن بعد قعدت خدمت غادي. مرة عرضتني une annonce متاع كلب في shelter في centre quoi refuge اللي كان مش باش يادوبتيه حد في شهر من زمان، باش يعملوا له euthanasie على خاطر عنده maladie auto-immune متاع digestion. اهم. وإني كانوا عندي برشا مشاكل تاع digestion وبرشا مشاكل متاع allergie. سخفني مسكين الكلب أدوبتيته. mais إيه؟ كيف أدوبتيته ما نعرفش معناها الgravité متاع السيتواسيون نتاعو اللي نلقى روحي أدوبتيت كلب مسكين بالرسمي ما ينجمش يعيش، ودرت بيه برشا دي فيتيرينير وكاد ديزيسبيري. mais في نفس الشهر اللي أدوبتيته فيه فليك ننقل لدار جديدة. كيف نقلنا للحومة جديد هذايا بعد بجمعة من زمان باش نخرج نمشي نتعرف بيه على البارك متاع الكلاب متاع الحومة جديد، نلقى قدام البارك كلينيك فيتيرينير هوليستيك، أوكي. médecine chinoise, médecine ayurvédique, bla bla bla, حاجات alternatives pour للكلاب. les animaux. أوكي. دونك دخلت الكلب، خدينا rendez-vous، عملوا له des analyses، حكيت لهم على situation نتاعو، عنده كل الmedical records نتاعو الكل وخدتهم ديجا من عند الrefuge. قالوا لي باش ناخذوه ان cas d'étude خاطر عمرنا ما رينا ان cas avancé كيف ما هكا. مسكين. وهما اللي زادوا تعمقوا بيا في البيرسبكتيف نتاع l'importance نتاع ماكلة ناتوريل للعباد، للحيوانات، للدنيا الكل. دونك في ال9 أشهر اللي هما تلهيو بيه راهو يعطيو فيه دي compléments alimentaires معناها متاع أعشاب وacupuncture وحاجات اللي أنا بيتي ما كنتش نسمع بيهم بجملة، تعرفت عليهم à travers الchapitre متاع الكلب هذاك كيفاش تلهيو بيه في الكلينيك هذيك 9 أشهر. mais ça m'a motivée إني personnellement باش نمشي نشوف functional doctor. دونك الfunctional medicine هذايا فولي جديد في العالم، موجود في أمريكا، في كندا برشا، وفي الأوروب توا موفمون جديد اللي هما عباد اللي كملت كورسور ميديكال نورمال. دونك قرات فاك دو ميديسين وعملت سبيسياليتي، ومن بعد يزيدوا يمشيو يشوفوا لي ميديسين التيرناتيف اللي مستعرفين بهم ومثبتين علميا وعنا عليهم برشا ديزيتود اللي هما الميديسين ايورفيديك وفما الميديسين شينواز. زوز في العالم اهم. مستعرفين بهم برشا، والفيتوثيرابي الناتوروباثي والجو هذاك الكل. دونك مشيت شفت أنا ليرغولوج سبيسياليتي فانكشنال ميديسين. كيف عملت 6 أشهر بدلت فيهم الريجيم تاع حياتي، وليت ناكل فيهم بيو. البيو كلف لي غالي شوية. اون امي حكيت لي على كونسيبت نتاع لي فيرم urbaine en permaculture كانوا فما منهم برشا لي بروجي في لشبونة. دونك فما ثانية صغرونة بعيدة 30 مينوت على وسط البلاد، تعمل عندهم ابونمون بالشهر، يا يعملوا لك ليفريزون ولا تمشي انت سور تيران تنحي الخضرة نتاعك والغلة نتاعك بانيي. ما عندوش سيرتيفيكاسيون بيو، دوكو سا كوت موان شير كو اهم. باش تشري حاجة سيرتيفيي بيو. مي c'est cultivé d'une manière qui respecte l'environnement, qui respecte notre santé. c'est la santé de l'environnement et de la planète et nous les humains et les animaux qui اللي موجودين في وسط l'écosystème. من بعد
روّحت لتونس خاطر جه الكوفيد وتبدلت برشا حاجات في الدنيا. كيف روّحت لتونس دونك من الأول بديت نلوج على terrain باش نعمل potager صغرون لروحي باش نمشي نعيش في الطبيعة، خاطر حبيت نكمّل الlife style هاذاك. ما زادا كيف les expériences متاع الدنيا والمواقف اللي اتحطيت فيهم، حسيت اللي فما un besoin متاع الميساج هذايا كيف ما إني تعرّفت عليه et j'ai eu le privilège باش اهم. خرجت وعشت لبرا، اللي الprivilège هاذاك لازمني نعمل بيه حاجة، أنا sinon نراها تنجم تلقاها في تونس. أي، سي سي جوست لاتيتود نتاع العباد كيفاش ينجموا يتعايشوا بالطريقة هاذيك avec cette sensibilité. oui. ما هي cette sensibilité ما نجموا نكونيكتيو معاها ونشوفوها vraiment كان كيف تبدا أنتِ d'où vient le rôle متاع الprivilège معناها أنتِ مرتاح في حياتك et tu as une vie assez stable باش تخلط تخمم في الlayers هاذوكم اللي متاع ماكلتك منين جاية وكيفاش elle est cultivée وكيفاش خلطت لك اللي لك أنتِ، وأنتِ كيفاش تتعامل مع العباد، وأنتِ كيفاش تتعامل مع الطبيعة. il faut une base de stabilité معناها في يعني الحياة. قاعد نحاول سي une pensée militante هذه باش نقول ي يعني l'accès الconnexion هذه والّا اهم. الحياة هذه والّا elle est réservée à ceux qui ont de l'argent؟ no موجودة للعباد الكل. موجودة للعباد الكل mais c'est le rôle متاع العباد qui a de l'argent و qui a du privilège مش de l'argent. privilège متاع معرفة، privilège متاع éducation، privilège متاع عشت des expériences، شُفت حاجات، شُفت un autre style de vie différent وإلا tu as aussi de l'argent وإلا du pouvoir d'une manière ou une autre. Oui, tu peux le compenser avec de l'audace, avec de exactement. باش تخلق des espaces كيف ما هكا. de شنيا، de connexion de تقابل العباد، des أنتِ espaces c'était de un peu connexion. hasard يعني أي. قدامك كلب هزيته من بعد هاكا exactement. الconcours de circonstances يخليك الغادي. exactement. دونك سي لو رول باش تخلق دي زيسباس وين العباد تنجم تجي تعيش لي زيكسبيريونس هاذوما باش العباد تتفكر لو رول نتاع لا كونيكسيون بيناتنا نحنا العباد et le rôle de l'échange et le rôle de la présence et le rôle de la communauté. D'accord. باهي، باهي، باهي. آمم، دونك رجعت تونس. رجعت لتونس. آمم، وخممت باش تمشي لعند دراهم. وي. دونك في مخك باش تعمل باش تاخذ باش نهرب ferme للجبل وحدي. وباش تسرح معاه. وي. دونك شنو اللي صار من بعد؟ علاش شنيا اللي صار؟ الوالد هو اللي من الأول قال لي: "يا أخي شبيك مهبولة باش تمشي تعيش في الجبل لوحدك راك طفلة وفي تونس معناها." ومن بعد مشيت عملت دورة على الغيزو متاع البيرماكولتور اللي موجود عندنا في تونس وشفت العباد اللي عاشت الاكسبيريونس متاع مشيو انستاليو رواحهم في فيل ما همش هما منها غادي et les difficultés اللي قاعدين يعيشوا فيهم et la résistance sociale surtout اللي قاعدين يعيشوا فيها. دونك فهمت شوية البيرسبكتيف متاع الوالد وزيدا قلت يا أخي علاش ماشية هربة للجبال وقت اللي إني كبرت في الزيتون وجدي كان عنده إمم. زيتون والعائلة الكل موجودة ما زالت يعيشوا في نفس الحومة. why not. أي ما كيف ما قُلت لك قبيليك ما il y a une je sais pas une dette ما نعرفش إذا خرجت من بلاصة والّا ثما moi كي شُفت تعاود ترجع. Oui. il y a une symbolique derrière. Une symbolique derrière بخلاف une date نحسها فما ذيك le côté psychologique معناها كلي متاع الحقيقة personnellement معناها من l'expérience نتاعي كبرت feeling that I don't fit in برشا خاطر عشت de vie في وسط حياة واحدة معناها الوالد تبارك الله يجي من عائلة كبيرة على الآخر 14 رقبة. دونك هما كيف كبروا ils n'avaient pas assez de ressources باش يكفيو العائلة الكل. من الوالد هو أول واحد في خواتو اللي قرا وعمل ان بروجي كي réussi financièrement et du coup عشت بين دو موند معناها الميليو اللي كبرت فيه سيتي ان ميليو متواضع على الاخر من القلعة الكبيرة والصباح نقوم نمشيو نقراو في ايكول بريفي ومن بعد نرجعو نروحو. دونك عشت بين دو ميليو ولا حسيت روحي اي فيتين للن
ولا إمم، آيفتين إمم، لنا. دونك جيت في الرياكسيون نتاع هاي نهربوا من تونس جملة واحدة. إمم. هاي نهربوا من سوسة من الأول مشيت لتونس، ومن بعد ليه هاي نهربوا من تونس جملة واحدة، ومن بعد fallait que non au آه، fait لأ، نجم نفهمك، الرetour هاذاك إمم. هو l'essentiel et de se sentir at home في وسط روحك هو l'essentiel قبل ما de se sentir at home في أي بلاصة في العالم. وشنو تحب نعرفش après une expérience ولا واحد عاش خرج برا هاي دونك في الآخر شنو الفيزيون نتاعك هوني؟ نحنا في يعني على فوا ترى بلاصة مزيانة ما اهم. ترى une cohérence. Pratiquement فاش قاعدين نعملوا on est en train de pratiquer de l'agriculture régénérative. الثانية كان فيها زيتون أكاهو. اهم. Et on a commencé à introduire de la biodiversité بشوية بشوية، نجيبوا في des espèces أخرين متاع شجرات، أما زيد فيها وراها étude كاملة متاع environnement متاع الكليما observation للterrain، شنوا اللي يمشي في الريجيون، شنوا اللي ما يمشيش، باش فهمنا شنوا نزرعوا وشنوا ما نزرعوش، باش جبنا biodiversité للterrain. Et on expérimente aussi مع المaraîchage زرعان الخضرة. الديفلوبمون نتاع les semences paysannes. خلطنا الإيتاب بعد عام ونص خدمة باش خلطنا plus ou moins à 60% 70% de souveraineté alimentaire للدار لعايلتي OK, أنا. c'est bien. توا العام هذايا الثاني بدينا نكسباندي ولينا عندنا أكثر برودكسيون دونك. عندي ريزو نتاع الجيران نتاع أصحاب العائلة نتاع العائلة الموسعة اللي ياخذوا من عندي في لي برودوي، إن شاء الله بشوية بشوية نزيدوا نكبروا في الperspective هاذيك. هذايا ان كوتي متاع فلاحة. من بعد دونك هذايا متاع الكوتي متاع الفلاحة، والكوتي متاع الفلاحة اللي يا إما تجينيري لك في فلوس، وإلا تربح فيك في فلوس خاطرك ماكش تصرف فيهم خاطرك قاعد إمم، تبروديسي في الماكلة إمم. متاعك. وبجنبها هي فما الكوتي سوسيال اي إيدوكاتيف OK. اللي هو هذايا توا فولي اللي نبداو نحبوا نخدموا عليه دي workshop et des initiations للعباد باش تتعلم تزرع خضرتها، للصغار باش يشوفوا ديجا الماكلة متاعهم منين جاية افيك كو سوا افيك لي زيكول والا دي فامي يحبوا يجيو يتعلموا، والا دي جون اللي يحبوا يجيو يتعلموا زيد دي براتيك نتاع لاغرو ايكولوجي دي براتيك نتاع اغريكولتور ريجينيراتيف. هذايا ان كوتي. بعد عندنا الكوتي كولتوريل والا بلوتو لو كوتي كولتوريل اي ارتيزانال. القلعة عندها موسوعة ثقافي تبارك الله حاجة اللي ما كنتش نعرف الفالور متاعها، أما على قد ما درت كسوا في بلايص آخرين في تونس والا كيف عشت في تونس العاصمة سورتو نحكيو على خاطر على لي غروند فيل في سوسة في الآخر بلاد كبيرة، أما vu que مازال فما les alentours نتاع سوسة كيف ما القلعة الكبيرة كيف ما مساكن des villes أصغر مازالت فيهم une connexion avec la terre خاطر فما إمم، إمم، الفلاحة autour. حاجات كيف ما العولة، كيفاش نعملوا الكسكسي إمم، متاعنا، كيفاش نشيحوا الفلفل متاعنا، كيفاش نقطروا الزهر متاعنا، de A jusqu'à Z معناها أنت زارعها الحاجة ومن بعد باش تعملي لها transformation متاعها ومن بعد باش تكونسيرفيها وهي اللي باش توكلك على عام إمم، كامل إمم، وباش تكون موجودة عندك على عام كامل. وهذيا حاجات مربوطة باللي سيزون مربوطة برشا بالكالندريي أغريكول سافوار فيغ اللي قاعد يضيع اهم، واللي نشوفه من الاكسبيريونس فيكو متاعي معناه اللي هو جدتي والجينيراسيون متاعها الكل كانوا يعرفوا يعملوه هذاك علموه لأمي خالاتي عماتي، أما من بعد خاطر هما يخدموا في العالم العادي وعندهم خدمتهم ما كانوا يعملوه هاكا قبل ما ياخذها في خاطر مع والديهم، من بعد كيف مشيت لجدود وجدود ما عادش عندها صحة تقطعت العادة. اهم. كان واحدة من الناس عشتهم الحاجات هذوما في صغري، أما توا ما نعرفش نعملهم، قاعدة نتعلم فيهم من اهم. أول وجديد. ثم عباد ما زالت يعني عندها الtechnical skills باش technical skills في القلعة مازالوا موجودين، يصعب الرسمي c'est une valeur إمم، اللي لازم أكثر عباد تسمع بها، لازم أكثر عباد ترجع تكونكتي معاها، لازمنا نرجعوا نتعلموهم الحاجات هاذوما c'est très إمم، إمم. essentiel ça relie يعني للvaleur culturelle العباد نتاعنا et ça relie العباد exactement. إمم، خاطر هي expérience كاملة ماهيش just قاعدة تحضر في الماكلة نتاعك mais pendant جمعتين ولا 3 جمعات
إذا كان تغني نرجعوا هو وتحكي صحيت، إذا كان نرجعوا كيفاش كانت تتعمل آه. قبل مثلًا ناخذوا الaspect متاع les céréales تبدا إمم، الطويزة يسميوها إمم، بالأمازيغي، ملي يتلموا بالموسيقى والبنادر والله أعلم شنيا إمم، إمم، الموسيقى اللي كانوا إمم، يسمعوها باش يحصدوا، ومن بعد ما يحصدوا يدرسوه manuellement ومن بعد ينقيوه manuellement ومن بعد القمح هذاك هو اللي باش يترحى ويخرجوا منه السميد ويترانسفورميوه ومن بعد باش يعملوا منه الكسكسي. إمم، حاجة يعدّيو بيها الصيف الكل، إمم، إمم. لكن ما يكمّلوا الكسكسي كان خلطت عليهم الفلفل تجي وتعرف ça entretient une intelligence sociale oui اللي كي ما عادش ثما les occasions هاذوما ما عادش elle n'est plus sollicitée donc ماشية وضيع كل واحد ما نعرفش مشى التليفون وكل واحد il sous-traite l'intelligence à أي. lambda. ماشية وتضيع وكيف قاعدة تضيع قاعدة نديليغيو فيها لحاجات industrielles إمم، اللي هي في الآخر قاعدة ترجع علينا إمم، بالمضرة إمم، على إمم، صحتنا وترجع بالمضرة على l'environnement. اهم. أي الماكلة c'est un univers راهو مش normal. Oui. Il est surchargé de sens des moments اللي يبعثوك في التاريخ، يبعثوك في ما نعرفش نحكي معاك أنت والّا مع مها قبيليكا، على كي تلقى ماكلة فيها plusieurs ingrédients من برشا بلايص، اهم. وحده ديجا هذاك كتاب تاريخ، Oui. شوف العباد اللي تعدات les axes نتاع الtrade Oui. وفيها الكوتي متاع الstory telling ديما مربوطة بالكوتي متاع الcommunauté et les valeurs humaines et les valeurs إمم، sociales et l'échange بين العباد، فيها une quelque sorte une économie خاطر فما une économie d'échange في وسط الحكاية باش يتلموا نساء متاع حومة كاملة ولا عايلة كاملة باش يعملوا مع بعضهم. يقسموا في التعب متاعهم مع بعضهم، فما عباد اللي باش تحط أكثر énergie physique هي اللي باش تتلهي بالعُلا، وعباد هي اللي لا contribuer بالles semences مثلًا ولا بالقمح ولا لا contribuer بالفلوس، فما toute une إمم، économie de faire cher et إمم، de إمم، partage équitable ouais، ouais، معناها ouais، ouais. وراها مربوطة بالvaleurs culturelles متاع الموسيقى et les rituels et la valeur sentimentale et la valeur spirituelle valeur الروحانية متاع الحاجة اللي ضاعت من الحاجات هاذوما alors que ضاعت وما ضاعتش خاطر مازالوا عندنا des exemples ومازالوا عندنا des villages ومازالوا عندنا des villes في تونس اللي يعيشوا هكاكا donc on a cette chance اللي نجموا أنا نراها ثما l'aspect spirituel وثما زادا la considération au présent. اهم. يعني تعطي الإنسtan هذاك أهميته القصوى، oui ومن بعد تنجم تعطيه un autre sens figuratif اهم. تنجم زادا. mais toutes ces pensées ولا ces approches ولا c'est un peu c'est l'univers نتاع les écovillages oui كان univers conceptuel. اهم. حكيت لي قبيليك قلت لي في البرتغال كنت غادي وتعرفت على عباد قلت لي زاد راهو ثم plusieurs comment ça se passe شنو هي الحكايه يعني كيفاش الاورغانيزاسيون نتاع الموفمون هذا أي في العالم وفي تونس. في تونس جو بونس ما نجموش نحكيو برشا على موفمون تاع ايكو فيلاج على خاطر اني وشويه كعبات اخرين اون اي اون تران دو بايونير ذس موفمنت دونك ما عندناش ان ايكو فيلاج فريمون ايتابلي ايكو avec la فيلاج définition نتاع نحكيو على ايكو فيلاج مش فارم تاع بيرماكولتور اللي مركزين على الفلاحه اكا الفلاحه اكا هاو موجودين وعندنا برشا وعندنا دي بروجي établis mais les aspects نتاع Ecovillage وco-living governance توا ويعيشوا مع بعضهم صحيت مازال توا إمم، باش نبداو نجربوا فيه إمم، مع بعضنا إمم، mais les exemples اللي موجودين لبرا فما حاجات فما برشا حاجات نيجاتيف وفما برشا حاجات بوزيتيف وإحنا قاعدين نتعلموا الناس الكل مع بعضنا mais la base l'importante نتاعو هي regeneration la régénération la réciprocité في les échanges la réciprocité équitable في les plans الكل دونك كيف ما توا حكيت لك هكا على l'aspect culturel وaspect نتاع الفلاحة نتاع l'espace كيف باش ندخلوهم هذوكم في un aspect نتاع régénération économique par exemple كيفاش تولي اللي هو في les événements واحدة من les perspectives par exemple نحبوا نخدموا بها للaccès في سمانة كيفاش تنجم تجي العباد لهون que soit l'hébergement في الglamping ولا pour participer في les événements on part d'une perspective اللي عندك des
paliers différents كيفاش تنجم العباد elle participe في الprojet هذايا ولا elle fait partie de cette communauté. اهم. الprojet لازمه équipe ولا؟ دونك في بلاصة تكون عندك équipe full time وemployees وjob description كيف ما موديل نورمال، تنجم تحل un aspect للcommunauté. اللي اهم. أنت ماذا بيك تعيش une expérience كيف ما هكا وتتعلم وتعمل des formations وتعيش des événements culturels وتعيش حاجات. mais par exemple tu es un étudiant دونك ما اهم. تخدمش ما عندكش فلوس، تنجم تجي في les vacances نتاعك جمعتين 3 هذوكم ورا بعضهم tu vas donner شوية سوايع خدمة باش تخدم part time في وسط البلاصة ومفاهمات بيرسونيل كوا خاطر ça dépend من الكا للكا تاع قداش باش يعطي énergie ووقت وتعب فيزيك contribution للبلاصة en contrepartie accès les produits et les services نتاع البلاصة gratuitement. إمم. هذايا un volet اللي يخلي plus d'ouverture économique. ومن بعد زيد نشوف حاجة أخرى مهمة برشا اللي هو باش تعمل regular access و سوم نورمال اللي باش تخدم بيه كيف ما أي حاجة commercial باش أنت تكوفري لي شارج نتاعك السومة متاع العباد اللي باش تجي. اللي باش تجي، اهم. مش باش يكونتريبيو بدي سيرفيس ولا اهم. بوقت. اهم. ومن بعد d'un point de vue نتاع justice sociale je pense que c'est très important باش نعملوا des prix أغلى اللي باش تعمل فيهم برشا profit للي expats اللي عايشين هون وللعباد اللي عايشة هوني وتخلص باليورو والدولار، خاطر مانيش نحكيو على نفس اهم. الكاباسيتي اهم. ونفس البوفوار اهم. داشا. أي je peux comprendre. والprofits هاذوكم باش يمشيو في الآخر هُما باش يعاودوا يرجعوا to cover scholarship to cover les charges نتاع العباد اللي أنتِ تبرجي فيهم اهم. gratuitement. اهم. أي واسكو تتصور إنه ثم des strates de privilèges في الcommunauté، يعني ثم عباد عندهم des privilèges particuliers والّا العباد الكل كي بعضهم؟ الcommunauté معناه الcommunauté نتاع العباد اللي باش تجي باش هوني. تعيش هوني والّا في المطلق والّا في أي Ecovillage اللي أيوه. تعرفهم، اسكو ثم ما نعرفش des niveaux hiérarchiques؟ هذايا point اللي قاعدة نتعلم فيه توا. خاطر فما برشا دي موديل وكيف ما قُلت لك معني فما دي موديل ودي exemples نتاع des espaces communautaires اللي تالمون فيهم عباد تعيش فيهم برشا وقت تتخلق ان اسبي كيف ما متاعك اللي باش تولي شله ولا ساكت إمم. باش تتسكر الافكار شويه وينقص التقبل للاختلاف. إمم. C'est vrai que c'est le virement il est سي تري فاسيل جو très بونس هكا facile. عرفت اللي خط تولي جويد ساكت على الاخر. وفما برشا دي موديل نتاع governance ونتاع community. الحقيقة ما زلت ما عنديش موديل قاعدة نبني عليه. عشنا الإكسبيرينس اللي في العام هذايا اللي الإسباس قاعد يتبني وقاعدين نخدموا في التيران وكل خليتها تمشي هكاكا سبونتاني هكا تمشي دو بوش à oreille والعبيد قاعدة تجي دو بوش à oreille. يافي با فريمون ما كانتش فما structure ولا حاجة باش تلمنا et ça a dégénéré خاطر ولا فما ان échange qui n'est pas équitable. غلط إني غلطات غلطت العباد غلطات. فما عباد اللي كيف جاونا comme des visiteurs حسوا اللي on dirait they didn't feel welcome enough in the space على خاطر العباد تعرف بعضها l'équipe إمم. كوا تعرف بعضها ويحسوا رواحهم هما as a community وعندهم الانسايد جوكس نتاعهم. دونك بدا يتخلق الاسبي إمم. هذاك يا اخي عملت بوز. توا عندي 4 أشهر عاملة pause يا جماعة we need to review what's happening قداش here. maximum لقيتوا رواحكم هوني عايشين Une فرضًا؟ quinzaine de personnes هكاك. قداش où قعدت؟ on passe des semaines ورا آه. بعضهم. نعديو في 3 4 أيام الجمعة minimum هوني مع بعض. d'accord. أي ouais. oui. les communautés كلهم تاع عباد généralement des artistes ou elle des digital nomades ou اهم. et qui étaient intéressés par le projet et par l'espace et par la vision وكل. mais هوني فهمت leçon نتاع il faut avoir une structure. توا شنو هي الstructure إمم. بالضبط اللي باش نحطوها مازلت ما نعرفش راني قاعدة إمم. نسأل إمم. وقاعدة إمم. نحكي إمم. مع عباد اللي عندهم دي بروجي كيف ما هكا في تونس في العالم باش نتعلموا من بعضنا وباش نحاولوا نلقاو une structure. mais il faut avoir une structure معناها avoir des community guidelines clairs au-delà des guidelines environnementales. خاطر les guidelines environnementales نتاع مثلا recyclage نتاع شنو هما les produits اللي اهم. نستعملوهم هذوكم حاجات سامبل وبازيك على الاخر.
من بعد les guidelines les guidelines sociales et les guidelines humaines et les guidelines de comportement في وسط البلاصة هما اللي زادا حاجة qui est importante هذاك mais c'est un défi. كيفاش تتعاملوا مع بعض Oui. ثم العباد اللي يهزوهم ستاسيون سبيسيال اساسا أي. يطلعوا يعيشوا 6 اشهر غادي Oui. يسكنوا ساكن مع بعضهم دونك عندهم دي فورماسيون اي ما سي امبيسيو ريما صحيح. C'est très ambitieux. في تونس ثم نتذكر سيتي با فريمون هكا يعني دي زيكو فيلاج ما يتلمدوا العباد يعيشوا بريد مع بعضهم فهمت يحاولوا ثم يا دي زيكسبيريونس. انا مره عشتها في جورجيا أي. قعدنا 10 ايام اونيتي كانزان مشينا في بلاصه عملناها يعني c'est très intense les échanges et l'humain il est très complexe بعد في الاخر non mais وثم ديما tu vois il y a l'aspect سميته spirituel ولا ما فين الخط يعني كيفاش ما لازمهاش الحكايه تولي derrière une vision fondatrice ou يا cette image نتاع le gourou ولا فوالا كيفاش تخرج من ليماج نتاع الغورو لي بروجي كيف ما هكا الحقيقة أنا نشوفه معناها ماهوش نتاع عبد واحد برك ما نجمش عبد واحد برك يهز الفيزيون. أي واحدة من الناس معناها توا قاعدة نمشي very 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 slow على خاطر ما نحبش نعاود جو ريبيت لو ميم شيما نتاع كابيتاليزم كوربوراتيزم اللي عندنا تحب تبني فيزيون كبيرة في وقت سريع وترسلك في برنامج وباش تخرج زاده من ليماج نتاع الغورو لازمك برشا عباد هازين برشا عباد هازين هالفيزيون. اي Which is a يعني community و community pas nécessairement community كبيرة donc فما تما لا the تاي founding community let's say العباد qui va investir financièrement et qui va investir وقتها اللي باش تخدم في البروجي فول تايم وباش تعيش العيشة هذيا فول تايم. ومن بعد فما الكوميونيتي نتاع العباد اللي باش تمشي وتجي وباش تتعلم وباش تجي pour l'éducation تجي pour la participation تجي pour du tourisme durable باش يجيو pour plusieurs raisons معناها العباد. مي ما تنجمش تكون فيزيون نتاع عبد واحد بركة d'un point de vue نتاع gouvernance d'un point de vue نتاع اي برشا حاجات. surtout la pause elle est méritée يعني Oui. تصور واحد ياخد ديستانس و هكا جوست براتيكمون انت قاعده تلوش قلت لي على لو ستاتيو اللي نجم يمشي خممش في هكا تروك اسوسياتيف. هي هذيك البيرسبكتيف اللي في بالي باش نبدا بها من الاول على خاطر اغلبيه لي بروجي اللي موجودين لبرا اغلبيه the regenerative communities اللي موجودين برا سي دي زو ان جي دي ان جي او. اللي فهمته من بعد اللي هما فما شويه عباد اللي بداو ديريكتومون اس ان جي اوز الاغلبيه من الاول يبداو سوسيتي نتاع نعرفش كيفاش تتسمى نحن بالتونسي ولا بالفرنسي اللي فيها برشا نو اللي يبدا فيها برشا دي بارتنير دونك لي سوسيتي اما سوسيتي انونيم فيها برشا عباد ومن بعد وتولي ان جي او وفما برشا اللي عندهم لي دو ستركتور اللي يمشيو اون باراليل. دونك عندك السوسيتي خاطر هذيك السوسيتي elle va protéger les droits نتاع العباد اللي انفستيت من الاول
والان جي او هي اللي تتلهي بالحاجات السوسيال اي كولتوريل اي اسوسياتيف اللي تابعه البروجي الكل، كيف ما السوشيال ريسبونسابيلتي معناها في إمم، الاخر. ما خممتش في NGO في تونس على خاطر الواقع متاع الNGOs في تونس لو إمم، مانك متاع القوانين اللي فما، لو مانك متاع لي كايي شارج، إمم، ماني حتى دان بوين دو فيو متاع سوسيتي توا ليغالمون في تونس ما عندناش دي ستاتيو باش تحل بيهم بروجي كيف ما هكا. هما اللي يحبوا يعملوا ميزون دوت ولا جيت رورال عادية وإلغالير. إمم، خلّي أنتِ بروجي تحب تعمل فيه hébergement وفلاحة وculturel وassociatif مش باش يلمهم آه، 20,000 و 20,000 مظلة كيف إمم، ما نقولوا نحنا باش تحاول تلمهم تاعت حاجة واحدة. دونك خطوة، خطوة الفلاحة هيك تمشي على روحها فلاحة après tout عندي الterrain نتاعي دونك فلاحة. إمم، تعرفوا سونتر مش سونتر هو سيدي عمر. أي آه، GDA متاع GDS سيدي سيدي عمر عمر الcoopérative oui. c'est une énergie similaire oui. يعني باللون حتى بالكل. الcoopérative خممت فيها mais par contre مازلت ما عنديش عباد autour de moi directement qui sont en train de pratiquer la même chose. إمم، كي نجموا نعملوا structure هكا متاع coopératif national إمم، إمم، وين إمم، إمم، نخلقوا ان ريزو مثلا بين البروجي متاعي، البروجي متاع ششو، البروجي متاع ماهي، البروجي متاع حمران، لي بروجي اللي قاعدين نخدموا على نفس الحاجه مي في ولايات مختلفه في تونس. it's a tool for يعني pour évoluer على خاطر une fois وي عندك une base de données وتتبع العباد والعباد elles se connectent مع بعضها donc وي c'est beaucoup plus rapidement يعني تكبر الحكاية. خاطر آمم، احنا فوالا توا نعملوا فيها اورجانيكمون معناها الجماعه الكل نعرفوا بعضنا اللي نخدموا في لاغريكولتور ريجينيراتيف في تونس، وهكا مع بعضنا نحكي مع بعضنا نعملوا في لي زيشونج مع بعضنا نتاع باش نعطيك زيت وانت تعطيني الدكله باش نعطيك كذا نعطيك هكا، نبدلوا في لي سومونس مع بعضنا، نمشيو نرتاحوا بحذا بعضنا يعني كيف نتعب نمشي بحذا الجماعه في حمران، نمشي لثانيه اخرى باش نرتاح من الثانيه إمم، نتاعي، إمم، إمم، إمم. يجيو بحذاك هما باش يرتاحوا من الثانيه نتاعهم. Mais en même temps, en gardant le lifestyle هاذاك متاع عايشة مع الطبيعة، connecté مع الطبيعة، إمم. تاكل من الطبيعة. une fois تستانس تعيش بالريتم هاذاك تصعب عليك العيشة العادية نتصور تولي. إيه، نتصور سوسة سونتر فيل أنتِ ما نعم كان عندي قضية والّا باش نمشي آه، للadministration ولا حاجة إي. آه. نحب نسألِك على أنتِ حكيتِ لي على فيستيفال بوم إي، في البرتغال، قُلتِ لي راه الmouvement هو أصلًا بدا من gestion بتاع Ecovillage. إي. داك احكي لي شوية ça m'a ال intéressé يعني. الحكاية متاع آه، بوم اللي très intéressante بالرسمي كexemple معناها إمم، في العالم. دونك هما les membres les fondateurs القدم بالكل أغلبيتهم c'est des Européens اللي مشاو لأمريكا à un certain moment looking for better financial opportunities في وقت الmouvement متاع woodstock في أمريكا، دونك عاشوا الmouvement متاع woodstock في أمريكا ومن بعد رجعوا البرتغال، على خاطر في البرتغال عندهم قانون فيدرال كيف ما إمم. في أمريكا، دونك كيف يتلموا شوية عباد يعيشوا مع ينجموا بعضهم يعملوا في نفس comté يعني. البلاصة، ينجموا يعملوا délégation على رواحهم. إمم، وعندهم القانون متاع squatting اللي هو كيف تعيش في بلاصة اهم، et tu peux prouver بالتموانياج متاع الجيران اللي إمم، أنت إمم، تلهيت بها ولهي بها إمم، إمم، وصرفت عليها إكسيتيرا تولي متاعك أنت إمم، إمم. légalement. دونك هما بداو ان جروب ما نعرفش تاع قداش من عبد une vingtaine يمكن ولا une trentaine de personnes اللي مشاو سكواتيو في غابة، غابة اللي قاعدة تموت. بداو يبراتيكيو في لي برانسيب نتاع الريجينيراسيون ويتوسعوا بشوية بشوية قدّاش بالهكتارات. كبرها البلاصة؟ توا عندهم 150 هكتار وحاجة هكاكا، ما بداو بشوية بشوية، حسب اللي حكاوه لي Portugais اللي très bien connectés مع الcommunauté اللي هُما بداو ب5 هكتارات هكا هاو من الأول، أوكي. ومن بعد بداو يمشيو ويتوسعوا بشوية بشوية. ومن ال5 سنين الأولين خاطر هو القانون نتاع squatting في البرتغال بعد ب5 سنين tu peux réclamer les اهم. droits à la terre. دونك هما من ال5 سنين الأولين قدموا pétition وكذا باش ياخذوا الterrain. يعرفوا واش يعملوا يعني يعرفوا واش يعملوا، وبداو بشوية بشوية الفيستيفال زادا قدّاش نتاع من واحد بوم. فيهم كي توا بداو كي بداو؟ كيف بداو une trentaine أوكي. مش سهلة زادة des couples يتخطى. des couples بصغارهم.
أوكي. معناها عائلات صغيرة. ومن الأول كان عندهم الفيزيون نتاع الفيستيفال والّا جوست ليه جو بونس مشاو؟ الفيزيون قاعدة تمشي وتكبر خاطر الcommunity قاعدة تمشي وتكبر. الفيستيفال أي أما كانوا يعملوا فيه حاجة underground للعباد اللي إمم. يعرفوهم de bouche à إمم. oreille. دونك الفيستيفال أول édition كيف عملوها c'était une édition نتاع 150 personnes اهم. ويعملوه مرة في ال4 سنين. اهم. بداو يكبروا فيها الفيزيون بشوية بشوية والفيستيفال كانت لهم أكبر سورس نتاع ريفونو يصرفوا فيهم ديريكتومون في التيران باش يوسعوا في لي زيفور نتاع الريجينيريشن نتاعهم. هو اسمع كيف تدخل للويب سايت نتاعهم تلقى لي ستوري تيلينغ نتاعهم حاجة مش إمم. نورمال وعاملين برشا دي دوكيومونتير عليه كموفمون. ولتوا قعد هذيك هو الفيستيفال يتعمل كل 4 سنين. مي بالرسم الفيستيفال هذاك ça devrait être un exemple لي فيستيفال نتاع الموسيقى في العالم الكل. وتصور source de financement ليهم هُما source زادا. de financement كبيرة على الآخر ليهم هما خاطر توا نحكيو على capacité d'accueil في الفيستيفال تاع 60,000 personnes إمم. ويقعد 10 أيام كاملين إمم. ويخدم في région كامل ويخدم في community كاملة اللي هما عندهم 380 رقبة عايشين إمم. على طول في les 100 واش هكتار هاذوك فيلاج كامل ولات حوم حوم مقسمين. والgovernance في الcommunauté كيفاش؟ الgovernance في الcommunauté هُم خادمينها كNGO بالelections وتتبدل بينات كل عام بعضهم وعندهم town hall نتاعهم يتعمل كل جمعة والكل لا la gestion quotidienne العيشة، أي. إيش معناها يعني une centaine de personnes يعيشوا مع بعضهم، كل يعني واحد عنده الtâche نتاعو وكل واحد عنده خدمته ومقسمين des équipes كل جماعة والspécialité نتاعهم. ils gèrent يعني 160 Oui. hectares en agriculture Oui. en عاملين une école اهم. نتاع جماعتهم. regeneration دونك عندهم l'aspect نتاع عندهم الجماعة الdepartement اللي لاهي بالفلاحة إمم. وبالregeneration. عندهم département اللي لاهي بالريجينيراسيون au-delà de الفلاحة كهو. من خاطر هما زادا قاعدين يعملوا في étude كاملة نتاع يخدموا في برشا خدمة راهم نتاع scholarship نتاع des études اللي باش نقريو بيهم les générations جايين وهنا نتعلموا منهم نحنا الكل. الكل في الكل ils ont créé 5 lacs اللي صنعوهم هم. اللي les 5 lacs هاذوكم توا ماهمش يخدموا على الريجينيراسيون نتاع ال100 واش هكتار اللي عندهم هما. اهم. مي ريجينيراسيون نتاع منطقة كاملة إمم. تبدل معناها عندهم باللي بروف باللي فوتو باللي ستاتيستيك اهم. بالدنيا الكل شنو الامباكت ايكولوجيك اللي خلطوا هما عملوه بالبروجي هذاك اللي صغرون أي وبدا donc c'est يكبر une بشوية expérience بشوية. déjà تتقرّى فهمت هي في تتقرى حد ذاتها. اكزاكتومون. فيها الكوتي نتاع الفلاحة هما كوميونيتي ارتستيك وعندهم الفestival نتاع الموسيقى دونك عندهم ايكول زاده نتاع برود ونتاع موسيقى واستوديو نتاع انغيسترومون اهم. وريزيدونس ارتستيك والعالم هذاك الكل. وكاو من بعد عندهم ليكول نتاع الصغار زاده عندهم مدرسة يقريو في الصغار في الطبيعة positive education. ما يتبعوا هما في بوم ليكول نتاعهم نتاع الصغار يتبعوا في un système d'éducation يتسمى والدورف سكولينج اللي ماهوش مقسم لي كلاس ماهمش مقسمين بالعوام مقسمين باللي تالون نتاع الصغار مي ميمتون يقريوهم الحاجات بازيك الكل باش كيف يكمل الكورسوس نتاعو على لاج دو اهم. 17 ans ينجم يعدي ككانديدا انديبوندون اي باك يحب عليه نتاع d'accord اي ثم دولة système في de العالم. conversion وي مع البرتغال. اكزاكتومون. اي هذه اكثر سيستم مستعرفين به كوا أي في العالم أنتِ كوا. قُلتِ لي زادة ما قبيليك على ما نعرفش أنا هي communauté اللي الgeneration الثانية وي الfeeling نتاعها il n'est pas tu vois ماهمش تابعين البلاد اللي هُم فيها وعلى fois c'est utopique اللي عايشينه. وي دول باغ اكزومبل غادي هذيك كلاش باهي مع الكا نتاع بوم خاطر بوم ما مشيوش في الاكستريم نتاع انديبوندونس و ils إمم. n'ont pas réclamé إمم. l'indépendance نتاعهم من الgouvernement portugais. جوست عندهم community and a project that is إمم. established ويتعاملوا عايشين في وسط إمم. السيستم إمم. يتعايشوا مع ومحلولين على السيستم إمم. كأورجانيزاسيون محلولين تنجم تمشي بحذاهم في اكسبيريونس نتاع اغري توريزم تنجم تمشي لهم في إمم. الفيستيفال يعملوا في برشا حاجات في نفس الوقت. الكا الأخرى اللي حكينا عليها بكري اللي هي أوروفيل. أوروفيل مشاو في كا اكستريم خذاو فين بلاد؟ انديبوندونس نتاعهم في الهند. اهم. فيدراسيون إمم. انديبوندونت في وسط الهند.
بروجي ظهر لي توا من أقدم لي بروجي، هو ظهر لي عندهم 38 ولا 39 حاجة هكاكا. يعني جينيراسيون كاملة تعدات فما غادي. جينيراسيون كاملة تولدت غادي، عندهم أوروفيل سيتيزنشيب. اش تعمل بيها أوروفيل سيتيزنشيب؟ قعدوا إمم. يحلين غادي مسكنات قداش من معناها. واحد؟ إمم، قداش من واحد؟ نحكيو على quelques centaines de personnes خاطر أوروفيل الكل في الكل des résidents permanents فيها 3000 وشوي، أكبر community في العالم. اهم. مي ذيك مشيت في perspective هذيك ان اكزامبل اللي نجموا نتعلموا منه what not to do. أي هما ما بون تبارك الله سكيل عليهم، هذاك بعيد علينا. سكيل بعيدة علينا ومش من طموحاتنا الحق متاع ربي. مي كيف نحكيو على موفمون متاع ريجينيراسيون باش نتعلموا منه حاجات خاطر هما بدات دون انتونسيون باهيه، إمم. ودان بوين دو فيو انفيرونمونتال ودان بوين دو فيو متاع فلاحه اي ريجينيراسيون قاعدين يعملوا في حاجه باهيه على الاخر. إمم. مي الكوتي سوسيال الكوتي كولتوريل هربوا بيه إمم. الاكستريم متاع إمم. نو سي با سا. أي ما زاد ثما شو اسمه هذيك نتاع رجنيش بورام في الأوريغون في أمريكا، اي نتاع باغوان وشو. اي وشو. دونك هذيك لمت 30,000. وي وبعد بعد العباد معقدين في الآخر. enfin مش أنا نراها vivre في حاجة كيف من هكا c'est un acte de résistance. يعني العباد في وقت هكا تقرب لبعضها، والعباد اللي تشبه لبعضها تنجم تصنع فيجن وتخلي العبد يترفع على برشا حاجات في روحه. انت ما برشا هيميليتي باش تنجم تعيش مع برشا عباد وبرشا اناليز واحد باش ينجم يعيشها، سينو ينجم يعدي ايامات ويخرج. ما خممتش تعمل هوني يعني فيباسانا؟ ان شاء الله. فما عندك برشا حاجات هكاك هذيا بيرسبكتيف تاع ديفيرسيتي باغ اكزومبل. فما برشا من لي زيكو فيلاج خاطر يشدوا ثنيه واحده بركه. باغ اكزومبل شفت ديغنيغمون عمني ولا مشيت عديت جمعتين في ان ايكو فيلاج في تركيا. مهم. Les fondateurs, c'est des pratiquants very devoted للأعماق متاع الصوفي mysticism، فين؟ الروحانيات اسمها الصوفية. فين؟ في فتية في السويد متاع تركيا، ذكر. فتحية البلاد، فتحية يقولوا لها التوانسة. في فتحية كيف تشد بيرسبكتيف ليني واحدة بركة غادي وين تنجم تهرب وتولي مم. تولي ساكت ولا مم. تولي تهرب من الديفيرسيتي ولا معناها ونوليو. اذا مختار هكاكا الحكايه وي يحب يمشي هكاكا ما يقلقش يعني ما سي با لو ميم كونسيبت. c'est pas le même concept exactement. Donc voilà نشوفها اللي حتى في toutes sortes d'événements معناها ريتها تو بكري حكينا على des événements culturels متاع العولة متاعنا التونسية. شوف au-delà de العولة متاعنا التونسية واللي براتيك ancestrales متاعنا التوانسة سي امبورطون زادا باش نتعرفوا على ثقافات ودي براتيك متاع بلدان اخرين. مثلا فيباسانا ولا روتريت متاع يوغا ولا نستدعاو عندي صاحبتي جات بحذايا هي لا محالة في الصيف نستدعاو عبد من اون تريبو انديجين في الامازوني، نستدعاو عبد من اون تريبو انديجين في الهند. وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا. عندنا برشا حاجات محليهم في تونس ولازمنا غوتو سورس ولازمنا نرجعوا للحاجات الباهيين في الثقافة والحضارة متاعنا. أما زيدا في الآخر نعيشوا دون ان موند جلوبال سي وعندنا فريكون في لي زيكو فيلاج في العالم ولا سي اون فيزيون بروبراتوار لي سي فريكون. سي فريكون في لي زيكو فيلاج جدد نتاع ال10 سنين ولا 15 سنه الاخرين. خاطر قبل كيف شدوا اون ليني واحده ولا فالور واحده بركه ركزوا معاها هربت شويه ساعات. نايس. هيك في بلاصه نسافروا للعالم نجيبوا العالم بحدينا ونسافروا زاده للعالم. اي يعني ساجيس بارتاجي يعني كل واحد عنده سا بروبر انرجي زادا يشانجي. نعم قبليك هبطت مع الوالد هبطت اللوتا سي امبرسيونون لي زيتاج اللي عندكم هون يعني تحس مقدم برشا. يعني كومون جيري انتم عندكم 5 هكتار هون 5 هكتار ودمي. يعني سي براتيكمون
تنجم تابليكي l'agroecologie في التاي هذه وبالمويان اللي موجودين pas les نجم moyens mais concrètement. نجم بشوية بشوية. إمم. دونك إني أول إيتاب عملتها شنيا هي؟ أكثر حاجة تبتا باش تكبر أكثر من نبتة وخضرة les plantes ornementales وaromatique وكل شجرات. مش شجرات باش تبدا تدخل لك في البرودكسيون السيكل نتاعها تحب. دونك أول حاجة عملتها هي جبنا البيوديفرسيتي نتاع الشجرات. اهم. هذوكم خدمناها حاجة على لي 5 هكتار الكل، دخلنا بيوديفرسيتي ودي فاريتي جدد إمم. تاع أشجار fruitier بين الزيتون خاطر كان زيتون وشوية كرموس كانوا فيه. إمم. دونك زدنا كرموس ولوز ورمان برينسيبالمون خاطرهم تاع بطبيعتهم الريجيون موجودين هوني ما موجودين في آه. الكليما بطبيعتهم. و4 5 شجرات متاع كل نوع متاع غلة مفرقين على بعضهم باش حتى كيف تمرض الأخرى ما تعديش الميساج لأختها وما تمرضش أختها ومفرقين في التيغان. هذيك اللي خدمته على 5 هكتار. بعد concrètement ريجينيراسيون نتاع السول هذيك نخدم فيها بالبارسيل كيف ما قلت هو التيران الحمد لله جاي مقسم إمم. دي تيراس وحده دونك نخدم فيهم بالتيراس. نوسعوا بشويه بشويه توا معناها الكل في الكل اللي قاعدين نابليكيو فيهم في لي براتيك نتاع اغرو ايكولوجي ونزرع فيهم في الخضره ونخدموا على لي كولتور كومباني كوا لي بلانت كومباني معناها étude كاملة وتستي في التيران خاطر زادا ساعات نجم تجيب هالمعلومة تيوريك ومن بعد كيف تابليكيها في التيران إمم. نتاعك ما إمم. تمشيش. لي تيست هذوكم والبيوماس اللي قاعدين نزيدوا فيها للتراب الباياج والحاجات التكنيك الكل كوا نتاع الاغرو ايكولوجي كل عام نزيد نتوسع في 300 متر مربع خدين 400 إمم. متر إمم. مربع خدين حتى لين بشوية بشوية Ah, c'est bien. تو تمشي. De toute façon, 5 hectares, c'est gérable. سي جيرابل Ouais, avec يعني l'expérience وكل شيء ما سي جيرابل مي لازمهم الكوميونيتي خاطر هما توا كيف حسبوه معناها لاغريكولتور ريجينيراتيف ابخي تو عندنا عليها برشا دي زيتود وبرشا دي إمم. ريشيرش موجودين يلقاو اللي هما باش نجم تخدم ان تيران مانيويلمون سولون لي برانسيب نتاع لاغرو ايكولوجي الهكتار لازمو زوز من الناس يخدموا فول تايم OK, على عام كامل. d'accord. دونك 5 هكتار 5 في الاثنين لازم 10 من الناس يخدموا على طول الوقت عام كامل باش نجم تجري 5 هكتارات. Est-ce que le projet, il peut assurer une assise financière? d'où l'aspect نتاع l'éducation خاطر فما برشا عباد تحب تتعلم الحاجات هذوما فما ان موفمون كامل معناها في العالم سورتو لي جون ما عادش يحبوا يتربطوا ببلاصه واحده. الموفمون نتاع لي باك باكر الموفمون نتاع لي ديجيتال نوماد اللي تخدم من ديارها هنا توت ان موفمون نتاع we're global citizens of the world. هذايا وين إمم. وصلتنا الانترنت والسوشيال ميديا حاجه اللي لازمنا نتعايشوا معاها ونستغلّوا منها الكوتي الباهي نتاعها، ونخلقوا منها l'échange هذا. إمم. أي. d'où l'espace نتاع الcommunauté باش تنجم تجي عباد وتعيش هون. ما باش تنجم تابليكي هذيا توا الpartie اللي قاعدة نخدم عليها ونشوف في des études de cas وعندي عباد شوية monitoring إمم. تتعلم من les expériences نتاع العباد الآخرين اللي هُما باش تعمل كيف ما لي فيش تكنيك نتاعك معناها concrètement التيران شنو هو يستحق شنو هما لي تاش quotidiennes d'un point de vue نتاع فلاحة d'un point de vue نتاع maintenance نتاع l'espace شنو هو الكالندريي événementiel اللي عندك وشنو هو الكالندريي de formation et de workshop اللي عندك باش تنظمهم وتقسم الخدمة نتاعك وتنجم تجيري ليكيب. هوني نجم نتصور الاي بدلت البرسبكتيف نتاعي شويه الاي تنجم تعاوننا شويه ما هنا نستغلوا فيها لوبجيكتيف. ما دام تنجم تعاون why not avec prudence. Avec prudence, آه. exactement, avec beaucoup de prudence. De toute façon أنا tellement c'est vite الشيء قاعد يتبدل ما مش عارف اسكو نكمل نتبع ولا ناخد quelques repères Oui, enfin زاد l'alternance ما elle est séduisante يعني كما حكيت انت على سمي نوماديزم oui. تتحرك تمشي في دي كوميونيتي عندك سيتينج في المدينة في سي رياليست parce qu'il y a peut-être toujours la réflexion اللي انت فيها après la première expérience l'utopie de l'idée tu vois Oui. باش العباد
non, يعطيك الصحة، يعطيك عايشك. الصحة. c'est beau. et إن شاء الله كان حياتنا قدرة dans quelques années تواتي فهمت نجيو نعملوا عليك طلة ولا نجيو نعمل بودكاست واحد آخر عملوا حلقة ولا بعد 5 سنين. 5 سنين. لا والله صارت مرة مع إيمان مليان عملنا حلقة ومن بعد 4 سنين بتتر كلكو جور فهمت عملنا حلقة معها هي على موضوع مشابه. c'était marrant. Non mais يعني il y a une vision, la vision محلاها et on verra من بعد في تونس c'est beau d'avoir يعني هكا حاجة هكا. وبعد كيف ما قال لك الوالد في الصباح، هي هذيك الفيزيون ولا انتونسيون هاني موجود. وبعد او بيغ دي كا شنو اللي ما لوبجيكتيف نتاعي الاول هو كان حبيت اني نعيش مع الطبيعه. هاي الثانية موجودة ولي كابان موجودين وهاني عايشة ولي هي بالطبيعة. اي لو كونسيبت نتاع السمي نوماديزم، العباد nomadisme. تمشي وتجي باش ما نحبش نعيش وحدي، اني انسان كومينوتير، انسان سوسيال، ما نحبش نعيش وحدي. ouais ouais ناخذ وقتي وحدي. ouais أما زيدا نحب العيشة en communauté et j'adore les échanges culturels ouais مع عباد ما نحبش نقعد في bulle هكا متاع عباد تشبه لي هكا هاو c'est créatif, la c'est richesse. أي l'échange نعرفش يخليك تعيش في وي الآخر. la richesse متاع تقابل عباد من دي milieux مختلفة دي باكجراوند مختلفين ويعيشوا في دي اندستري مختلفة ويعملوا في حاجات ديفيرونت عليك، حتى كل ما تتفاهمش معاهم لو كونفلي هذاك يحلك يوسع لك في لي حاجة بيرسبكتيف متاع مخك. Pour rester humble et humain pour vivre et pour vivre. pour goûter. Oui. bah يعطيك صح. عايشك. merci l'accueil و bon élan. ميرسي. يعيشك ويعطيكم الصحة زيدا انتم على لو رول اللي تلعبوا فيه، على خاطر لو رول نتاع لي بودكاست، لو رول نتاع لي ميديا سي تري امبورطون بور فيغ باسي لي ميساج، باش نكونيكتيو نحنا مع بعضنا زادا لي ريزو، على خاطر ساعات كيف تقعد في البول نتاعك تولي تحس روحك وحدك تقول فيش قاعد نعمل ايوا ثم عباد لازمها تحكي وي. يعني للتاريخ. ميرسي. عايشك.